السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان نفسي احتفل معاكم النهارده بإعلان وزير الداخلية انه قبض على اللي اغتالوا النائب العام هشام بركات بعد مرور حوالي سنة على حادثة اغتياله. وكان نفسي احتفل باكتشاف المؤامرة الكبيرة اللي اشترك فيها الجميع عشان يقتلوه. بس للأسف أنا احتفلت كتير وصدقتكم. احتفلت لما اعتقلت واحد بريء في 30 يونيو اللي فات وقلتوا لي ان هو منفذ لاغتيال وخلاص قبضنا عليه. واحتفلت تاني لما قلتوا لي بعدها بيومين لا ده ظابط صعقة اسمه هشام عشماوي هو اللي اغتاله. ونسيت الاولاني اللي مقبوض عليه، ونسيت حتى اسال خرج ولا لا. وبعديها حذرت النشر وقلت ماشي اهلا بالحظر عشان خاطر مصر، وصدقتكم برضه. بعديها لما اقتحمتوا شقه في 6 اكتوبر وقتلتوا 9 من قيادات الاخوان دكاتره ومهندسين في الشقه ورميتوا السلاح قدامهم وصورتوهم وقلتوا اصلهم ارهاب وحاولوا يقاوموا، وموتت ضميري وبررت قتلهم وكدبت عينيا وقلت طالما قتلوا النائب العام يبقوا ارهاب، ونسيت الحادثه الاولانيه والثانيه والثالثه. ولما نسيت الحكايه كلها خلاص جيتوا انتوا برضو الشهر اللي فات وحكيتوا لي قصه معركه ال9 ساعات في حدائق المعادي. عملت نفسي مش فاكر اللي فات وقلتوا لي ساعتها ده الشهر اللي فات قتلنا 3 من الشباب المتورطين في قتل النائب العام. عملت ناسي ومش فاكر كم واحد قتلتوه وحبستوه وكم قانون عملتوه وقلتوا لنا عشان نحاسب اللي قتل النائب العام. قلت عديها وهي جت على اللي فات. تقوموا جايين لي النهارده تقولوا لي انسى كل دول. احنا معانا تفاصيل المؤامره اللي عملها الناس اللي بتقاوم الصهاينه، واللي بيقاوموا الصهاينه هم الارهاب، اشقائنا هم الارهاب. هقول لكم طبعا كدابين وافاقين، طبعا كدابين وافاقين وعارفين انكم كدابين. لما تجيبوا شباب واضح انه بيقرا من كلام مكتوب ويعترفوا بخزعبلات وهم في ايد وزاره الداخليه المعروفه عالميا بوزاره التعذيب. ايوه وزاره التعذيب. انا مش هقول لكم على الناس اللي شافوا التعذيب في مصر، انا هقول لكم اسالوا ايطاليا، اسالوا اللي حصل في ريجيني، اسالوا العالم. الموضوع معروف ازاي بتنتزع الاعترافات في مصر وكيف ترسم السيناريوهات. لما تقولوا ان شباب مصري عدى الحدود واتدرب في غزه ودخل وخرج بالانفاق اللي هديتوها وردمتوها وحطيتوا ميه، لا واكتر من كده، ده مش اكتر من 350 كيلو، وعدوا على الكمائن بتاعت سينا كلها، كرم القواديس والوفاق وقبر عمير والعبيدات والخروبه، لو كمان الدلتا، وراحوا الشرقيه وكان معاهم سلاح ودخلوا قلب القاهره في مصر الجديده ونفذوا عمليه الاغتيال. تبقوا كدابين وافاقين ومفضوحين ولا لا؟ لما تشوهوا المقاومه الفلسطينيه وتتهموا الناس الشرفه اللي بيدافعوا عن تراب ارضهم وبيستشهدوا وتقولوا مره اصلهم عدوا من جيشنا الهمام ودخلوا الحدود ومشيوا اكتر من 1000 كيلو متر، وتقولوا كان معاهم بلدوزرات ومفيش كاميرا في مصر صورتهم قاموا فتحوا السجون. والله ده كلام يستدعي محاكمه كل قيادتكم. لا، وتحكموا على ناس شهداء فيهم بالاعدام. تبقوا كدابين وافاقين ولا لا؟ تبقوا مفضوحين ولا لا؟ ما هو قائدكم واستاذكم وسيسيكم بيشوف ان نتنياهو قائد عظيم، فاكيد لازم يكون اخواتنا هم الاعداء والسفاحين اللي شبهكم هم الاحباب. وللصدفه البحته اكتشفت ان اتهام وزير الداخليه في المؤتمر التاريخي النهارده للاخوان جاي في وقت في لجنه في الكونجرس الامريكي بتبحث فيه ادراج الاخوان كجماعه ارهابيه، وانتوا بتحاولوا تقولوا لهم اهو الدليل اهو، قولوا بقى زينا انهم جماعه ارهابيه. بالله عليكم قولوا بقى. عرفتوا انكم كدابين ومفضوحين. الله غالب واشوفكم بعد الفاصل.